قبل ما تشوف الفيديو كنتمنى تشترك في القناة وتفعل الزر ديال الجرس. ما تنساش تشجعنا بلايك. شكرا. كنت أعلم أن حزني سينتهي كما تنتهي الأشياء الماضية لزوالها، لكننا فعلناها باكرا جدا يا حبيبتي. قبل أن أمسك يديك اليسرى وأضمها بقوة، لأن اليمنى ستكون مشغولة بكتابة أحرف أسميك يا حبيبتي الجميلة. قبل أن نشرب قهوتنا الأولى واقعيا كما تمنينا، قبل أن نستمع لأغنيتنا الأولى بحواسنا، قبل أن تهمسي لي أحبك 3 مرات، قبل أن أخجل من الاقتراب فتجذبيني لقعر الأحضان، قبل طهونا لعشاء ليس فيه شيء قابل الاشتهاء إلى اللهف المتبعتر بين الشمعات، قبل أن نشاهد فيلما رومانسيا ونعلم أن قصتنا أشهى من كل الأفلام، قبل أن نقرأ سويا كتابا حزينا مفعما بالخيبات، قبل أن نبكي، أن نضرف، نتحطم، نلتوي، نتبعتر، نتجمد، ثم ننتشي بسحابة ضحكات، قبل أن أحلم بهذه الأحلام بعد أن أحببتك يا حبيبتي جميلة. صارت الأحلام حقيقة، تغير كل شيء في الأكوان، توقفت الأرض عن الدوران وتكسرت عقارب الأزمان. أصبح النهر ملحا وغدا البحر عذابا، وعندما رزقت بطفل منك كانت تمرة حبنا زادتنا نورا، فصار القمر شمسا والشمس قمرا، وتغير طعام قهوتي، عدت لزمان ولادتي، غيرت موضع قلبي، صار في اليمين بعد أن كان باليسار. رأيت الليل كالأنوار، دبت في مياه الأمطار، وأطلقت سراح كل الأسرار بعد أن أحببتك. أرجو أن يحميني قلبك من كل الأخطار، وأن تكون طفلتنا مريم منبع للأفراح وسعادة لنا في كل الأوقات. وكما يقول جل وعلا في محكم تنزيله: المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. اللهم انبتها نباتا حسنا، واجعلها من الصالحات الذاكرة الحافظات لكتاب الله والبارات بوالدها، واجعلها من السعداء في الدنيا والآخرة. اللهم آمين يا رب العالمين. جميلة ومريم أحبكم. تغيطغو فين ما تسالو دشمش التغدي النكين تايرينو اللي تبدا جولينو ورسالني غشمتو نكين شمتو يواطن قولين ويلا أتي تريتي هنوان أتي تريتي هنوان أنا مونا نكي بردان، جيت ميزاننا يحلان، جيت ميزاننا يحلان.